رد بالك تشري série 5 قبل ما تعرف الحاجات هذه. الموتور اللي في الكرهبة هذه هو ال N20 خذا réputation خايبة برشا اول ما خرج في 2011، ووصلوا حتى رفعوا به قضايا. اما à partir من 2015 BMW صلحت فيه برشا حاجات ولا موتور يتعمل عليه. الكرهبة هذه صاحبي؟ لا لا، مش للبيع صح. design مزيان و luxueux على عكس ال génération اللي قبل نتاع ال i6 اللي جات ب look agressif اكثر، و bien sûr ال calandre ال classique نتاع BMW. اني personnellement نميل i6 اكثر، كل واحد وذوق. فيها صاحبي. لا اله الا الله. تحت ال capot عندنا موتور 2 لتر توربو 4 سيلندر 10 chevaux fiscaux يخرج 184 حصان و270 newton-mètre de couple، وال consommation mixte 6.9 litres par 100 كيلومتر. للبيع صاحبي. في l'intérieur ال qualité نتاع les matériaux تحكي واحد، وعندنا كل شيء: lumière d'ambiance، welcome light، radar de recul، adaptive LED، régulateur de vitesse، iDrive وبرشا option ات اخرين. ال F10 السومه يتراوح بين 70 و 80 مليون، bien sûr انت و l'état، وقطايعها غاليين اما تركب قطعه تنساها. تستاهل مصروف ولا؟ personnellement نقول اي، وانت خلينا رايك في commentaire وما تنساش تعمل follow باش ما تفوتك حتى كرهبة.